السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو ان شاء الله لورتوغراف الوحدة الثانية الأسبوع الثالث. العنوان ديال الدرس لا مارك دو بلوريال، العلامة ديال الجمع. هذه الحصة الأولى. اوبجيكتيف الأهداف، سافوار ايدونتيفيي نعرفو نتعرفو، اي اكريغ ونكتبو لو بلوريال دي نون الجمع ديال الأسماء. سو كو جو سي يعني ما أعرف. لا بروميير كيستيون observe les noms. لاحظ هاد الأسماء sont-ils au singulier ou au pluriel، يعني واش هما في singulier يعني في المفرد أو لا في الجمع في البلوريال. comment le sais-tu يعني باش عرفتيهم، إلا كانوا في singulier باش عرفتيهم، كانوا في البلوريال باش عرفتيهم. إذا غادي نقراو بعدا هاد الأسماء هادو عندنا les exercices. les exercices كنعنيو بهم التمارين، des activités الأنشطة، des terrains 3 فيلو 3 ديال الدراجات، دي كاماراد رفقاء، 2 كادو هديتان. اذا غادي نشوفوا دونك هاد لي نون هادو اسكيل سون او سينغولير او او بلوريال. هنا شنو كنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ هنايا هاد ديتيرمينون هذا عندي هنايا لي، ما عنديش لو ولا لا ولا ان ولا اون، يعني هنايا لي هذا كيعني لي لو بلوريال، وهاد الاس هذه حتى هي ديال لو بلوريال. عندي هنايا دي حتى هذه ديال البلوريال، هاد ديتيرمينون كنستعملوها في البلوريال، والاس هذه حتى هي كنزيدها في البلوريال. عندي هنايا دي حتى هي هاد دي ديال البلوريال و اس ديال البلوريال. 3 كنعنيو بها 3 يعني البلوريال، و اس حتى هي ديال البلوريال. عندي هنا دي وهنا اس، هنا عندي 2 يعني جوج، وهنايا اكس. دونك هنايا كنلاحظوا بان هاد لي نون سون او بلوريال. كومون لو سيتو؟ عرفناهم بهاد لي ديتيرمينون والاس او لا اكس. اذا هادشي اللي غادي نكتبو. دونك ils sont au pluriel. sont-ils au singulier ou au pluriel؟ ils sont au pluriel يعني هما في الجمع. هاد الكلمات هادو il y a donc comment le sais-tu يعني باش عرفتيهم. il y a les déterminants au pluriel يعني كاينين les déterminants في البلوريال، les des 3 des 2. le déterminant au pluriel est la marque du pluriel à la fin des mots. وعندي العلامة ديال الجمع الاس والاس et x à la fin des mots. إذا s ou bien x كاينه ديك العلامة ديال الجمع، إما s أو لا x. je réfléchis et je manipule. lis le texte. أقرأ النص. on décore les mains يعني كنزينو اليدين et les pieds ورجلين de la mariée ديال العروسة avec du henné يعني بالحناء. puis من بعد la mariée العروسة boit du thé كتشرب اتاي et mange des gâteaux وكتاكل gâteaux avec les invités. les invités يعني مع المدعوات. باش عرفنا مدعوات حيت عندي هاد اكسون عندي هنايا من موراها او، هاد او ديال الفيمينين وهاد اس هادي ديال البلوريال، يعني هنايا مدعوات ماشي مدعوين. les invités. ensuite من بعد elle va dans sa chambre يعني من بعد كتمشي للغرفة ديالها pour changer de vêtements باش تبدل الحوايج et se recoiffer les cheveux وتعاود المشطة ديال الشعر ديالها. troisième question souligne les noms au pluriel. غادي نسطرو على les noms اللي هما في الجمع. اذا on décore les mains. اذا هاد les mains هذه فهي في الجمع. علاش؟ باش عرفناها بهاد لي، وهنايا في الاخير ديال ما عندنا اس. دونك غادي نسطرو على les mains. et les pieds حتى les pieds حتى هي في الجمع عندي لي و اس. de la mariée avec du henné puis la mariée boit du thé et mange des gâteaux. des gâteaux حتى هي au pluriel عندها d و x à la fin. avec les invités حتى هذه au pluriel عندها لي و s à la fin. ensuite elle va dans sa chambre pour changer de vêtements. هنايا vêtements حتى هي راها au pluriel عندها s à la fin et se recoiffer les cheveux. les cheveux حتى هي au pluriel كاينه لي et x. que remarques-tu à la fin de ces noms يعني شنو كتلاحظ في الاخير ديال هاد الاسماء هادو؟ هنايا عندي s x s ou bien x. اذا كلهم يا اما كتكون عندهم s او لا x.
دونك غادي نكتبو on remarque à la fin، يعني كنلاحظوا في الاخر، كنلاحظوا بان كاين في الاخر ديال هاد الاسماء هادو à la fin de ces noms le s، اما كاينه اس او لو اكس، اما كاينه اس او لا اكس بحال cheveux ou gâteau. La quatrième question: quelle est la marque du pluriel؟ دونك من هنا كنستنتجوا بان العلامه quelle est la marque du pluriel، يعني شنو هي العلامه ديال الجمع. العلامه ديال الجمع اما كتكون اس في الاخير او لا اكس. دونك la marque du pluriel علامه الجمع et le S، هنايا EST le verbe être، et le S إما S ou le X أو لا X. Ce que j'ai appris، يعني ماذا تعلمت. complète la règle، أتمم القاعدة avec، إذا غادي نكملوا هذه القاعدة هذه، إما غادي نزيدو nom اسم، termine يعني تنتهي أو لا pluriel الجمع. on forme généralement يعني كنصوبو يعني عادة le pluriel، كنصوبو الجمع d'un nom الجمع ديال شي اسم en ajoutant بإضافة un s، كنزيدو un s à la fin du nom، يعني في الأخير ديال الاسم دائما كنزيد، يعني عادة كنزيد un s à la fin du nom، يعني في البلوريال كنزيد s. exemple un mari زوج، des maris يعني أزواج، هي un mari الجمع ديالها الجمع ديال ان هو دي، وماري لانها في الجمع هنايا ما كانش عندها اس، هنايا زدنا لها اس، دونك هاد الاس هادي لو اس دو بلوريال زدنا لها اس. لي نون يعني الاسماء كي سو تيرمين يعني التي تنتهي، لي نون كي سو تيرمين التي تنتهي باغ او، يعني اللي عندها في الاخير اما او هاد ا او اي او ا او prennent un x au pluriel، يعني كنزيدو ما كنزيدوهاش s ولكن كنزيدو x في البلوريال. بحال exemple un chapeau des chapeaux، ما غادي نزيدوش هنا s ولكن زدنا x. بحال gâteau حتى هي كنزيدو x à la fin. je vérifie mes acquis، أقوم تعلماتي أو مكتسباتي. إذا هنايا باغ لو نون كي نو كونفيان با، يعني غادي نشطبو على الاسم الذي لا يناسب. إذا هنايا لو سواغ في المساء، لي زانفيتي، واش غادي ندير هاد لي زانفيتي هادي بالاس او لا انفيتي بلا اس. دونك هنا عندي لو ديتيرمينون شنو فيه لي، هاد لي هادي اللي او بلوريال، دونك خصني ضروري ندير هادي اللي فيها الاس، ميمكنليش ندير هادي، اذا هادي غادي نشطب عليها لان هادي او سينغولير. دونك لي زانفيتي غادي نخلي هادي اللي فيها الاس، لي زانفيتي يعني المدعوون. prennent le dîner ensemble يعني كيتعشاو مجموعين. ils mangent كياكلوا un délicieux tagine يعني واحد طاجين لذيذ au pruneau يعني بالبرقوق، و كياكلوا un couscous والكسكس. لي عندي هنا لي ليغوم بلا اس وعندي ليغوم بالاس، اذا شكون اللي غادي نخلي فيهم؟ غادي نخلي بطبيعه الحال هذه اللي فيها اس، علاش؟ لان عندي دي هنا لو ديتيرمينون او بلوريال. دونك هاد ليغوم هادي خصني نخلي فيها غادي نخلي هذه اللي فيها الاس، يعني هادي غادي نحيدوها، هاد ليغوم هادي غادي نشطبوا عليها. لي ليغوم الخضر سون بيان كوي يعني طايبين مزيان. اي لي برونو والبرقوق، اذا هنايا لي برونو هنايا عندي لي ديتيرمينون بلوريال. دونك هاد برونو واش غادي نخلي هادي اللي او سينغولير ولا هادي اللي او بلوريال؟ غادي نخلي بطبيعه الحال هادي اللي او بلوريال زدنا لها اكس او بلوريال، وغادي نشطب على هادي لان عندي لي
ديتيرمينون او بلوريال، دونك غادي نخلي برينون او بلوريال. لي برينو يعني البرقوق بيان سكري يعني حلوين بزاف. écrit un déterminant devant chaque nom. غادي نكتبو déterminant يعني قبل من كل اسم. اذا عندي بياس، اذا هنا اما غادي ندير لا اولا ندير اون. اللي درناه صحيح، الا درت لا صحيح، درت اون حتى هي صحيح. عندي بابوش، اذا يا اما ندير لي اولا ندير دي. اللي درناه هو هذاك، اذا ممكن نديرو دي بابوش اولا لي بابوش بجوجهم صحيحين. اذا هنايا عندي فات، ندير اون فات او بيان لا فات، لان هذه او سينغولير، دونك غادي ندير اون فات اولا لا فات فيمينان سينغولير. هنا عندي ماري، هذه في البلوريال، في الماسكولين بلوريال، دونك اما ندير دي او بيان لي. نديرو دي ماري. وهنايا كونفيف، كونفيف ممكن نديرو هنايا لي او بيان دي، نديرو لي. عندي هنايا مارياج، يعني زواج، ممكن ندير ان او لا لو مارياج. لو مارياج يعني غادي يكون معرف، يعني بحال كنقول الزواج، و ان مارياج يعني غير زواج نكره. اذا الا درت ان صحيح، درت لو حتى هي صحيح. عندي هنايا كادو، شنو فيها في الاخير؟ عندها ان اكس على فان، دونك هذه راها او بلوريال، يا اما ندير دي او لا لي بجوجهم صحيح. عندي هنايا غاتو حتى هي او بلوريال لان فيها اكس على فان، دونك غادي ندير اما لي او لا دي حتى هي بجوجهم صحيح. عندي انفيتي، انفيتي هذه حتى هي عندها اس على فان، دونك غادي ندير اما لي او لا دي، يعني المدعوون او لا مدعوون او لا دي اللي درت فيهم صحيح. اذا هكذا كنكونوا استدينا الصفحه ديالنا رقم 58. الى حصه مقبله ان شاء الله.